السلام عليكم، تحياتي بالجميع، تحية جميع المصاويين داخل المغرب وخارج المغرب، تحية للجمهور اللي انا للسفر لاكادير، تحية لجميع المصاويين انحاء العالم، تحية لكم كاملين. الاخوان، تنتمنى لكم كلشي partager معنا ال live باش نوصلوا واحد شوية من الافكار ديالنا لمصلحة المغرب الفاسي. حنا ما باغيين حتى شي حاجه، باغيين نوصلوا غير شوية من مصلحة المغرب الفاسي. تنتمنى من الاخوان كلشي partager معنا هذا ال live هذا. خويا وعليكم السلام خويا محمد سيمو، الله ياخذ فيهم الحق اخويا، الله ياخذ فيهم الحق كاملين، في المسيرين، في الناس اللي كيدمروا هذه المدينة، الله ياخذ فيهم الحق كاملين. شنو نقول لكم، لا اله الا الله وصافي. هادشي ما كيبشرش بالخير. ديك قدميري اخويا، شنو نقول لك، والله الا حرقوا لنا الدم ديالنا كاملين. ما عمرنا شفنا الماس هكايا، عمرنا شفنا الماس هكا بصفة عامة. انا اعوذ بالله من قلت انا مصاوي وجميع المصاويين مصاويين. انا ملي كنشوف مدرب دون المستوى كيقبط المغرب الفاسي بقيمة المغرب الفاسي كنبغي نتكلم، كينوضوا لي شي اوباش، لا جاب معنا ال quatrième المرتبة الرابعة، لا بن سلطان كون عنده اللعابه. طارق السكيتيوي في 2014 ل 2016 بلا لعابه، غير لعابه البطولة وديال الفرقة ديالنا، وجاب كاس العرش. وراه فرق بين واحد مدرب عنده استراتيجية ومدرب قوي عنده شخصية، وبين مدرب فاشل. انا كنسمي هذا المدرب فاشل، ما يصلحش للمنظومة ديال المغرب الفاسي. وراه الطاوسي تعرف شنو هي الطاوسي؟ وجاب معاهم، كان تاهل كاس العرش وجاب معاهم الثلاثية وخرج بلاغ على كيهضر على المكتب، وما بغيناش هاد الطاوسي. فما بالك نجيبو مدرب ما عنده لا تجربه في التدريب، ما عنده تجربه، ما عنده التجربة حتى في شي حاجة، ونجيبو مدرب ونقولوا عندنا مدرب. لا يعقل هذا الشيء، هذا راه ما كيدخليش دماغي. انا مدرب عندي شخصيتي، انا الرئيس ما صالحليش ولا ما عنديش المنظومة، راه ما غنمشيش ناخذ نتريني هذه الفرقة. ولاش نجي من تونس؟ علاش غنجي من تونس باش نتريني هذه الفرقة وانا ما عنديش منظومة؟ عارف الرئيس ما كاينش، عارف الفلوس ما كايناش، عارف اللعابه ما كيترينوش، ما كيتدربوش. وشوف سيدك طارق السكيتي، هو كان اللعابه كيدخلوا يترينيو، وهاد اللعابه مازال عاد نرجع لهم، هاد اللعابه اللي ما كيترينوش عاد نرجع لهم. خليني نكمل مع هاد المدرب عاد نرجع لهم. دابا السي المدرب، انت من عارف ما عندكش المنظومة وجاي تريني هذا الفريق، راه في هذا الفريق هذا راه عارق السي. راه ماشي تجي من تونس هنا تبقى تقول لي جوج كلمات، انا تحية للجمهور وكنبغي المدينة العريقه وكنبغي مدينة فاس وهادي، اصاحبك راه غدوزني باش غير ماد الماء، راه ما غدوزنيش انايا. الا دزتي الدراري الصغار البراش اللي عاد ولاو كيعرفوا هاد الكره راه دبر راسهم. انا راه مصاوي كنعرف الماس، انا كنعرف المدرب اللي مدرب وكنعرف اللعاب اللي لعاب. واش تجي نتايا تدخل على هاد المنظومة هادي اللي فاشلة، تدخل عليها راك ما عندكش كرامة كاع، وما عندكش الشخصية ديالك، ما عندكش علاش تقبل تريني بهاد الفرقة وانت ما عندكش المشكل ديال الرئيس والمشكل ديال اللعابه. واش انت ما تقدرش تنسق بين الرئيس وبين اللعابه؟ واش اللعابه 15 يوم ما كيترينيوش؟ اقسم بالله العظيم كنت مدرب لا لعب فيهم واحد، خسرنا وما بيهم خسرتي والله. تلعب غير ب les espoirs ديال المدرسة ونلعب بيهم، ولكن ما عندكش الشخصية ديالك. انا هادشي كنقول، انا تنقول لك خسرتي هاد ال demi-finale ديال كاس العرش، سير السي بحالك، قبل الطيارة وسير بحالك، وسير قلب لك على شي خدمة في تونس ولا شي حاجة في تونس ديرها، شي فريق في تونس سير تدربه ولا دير شي حاجة. اما المسرح ما صالحكش السي، افهم كلامي، راه كتفهم كلامي، المسرح ما صالحكش. هادي الماس راه خصها مدرب تكون عنده كاريزما، وكاريزما خص مدرب تكون عنده شخصية قوية، وخص مدرب يكون عنده واحد الثقة في النفس. وانت راه بهاد اللعابه هادو الناس راه يجيبوا كاس العرش، وانت رجعتي كلك اللور، انت خاسر رجع اللور بحال ما تقول حتى هجمة ما درناش. واو بزاف، وكاع نقولوا حنا كان بحال كيترينيو معنا هاد الناس. احتراماتي للجيش، فرقه عريقة حتى هي وفرقه bonne équipe هاد النهار، ولكن انت راه ما درتي حتى شي حاجة. عمر شي مدرب كيلعب ب 4-1 4-1، عمرك شتي حنا الدوري المغربي كنلعبوا 4-1 4-1، انت راك شوية ça va pas. هاد الخطة هادي سير ديرها في تونس، ما ديرهاش معنا حنايا. هادشي راه ما صالحناش بصفة نهائية، ما صالحنا لا انت لا غيرك. حنا خصنا مدرب اللي يكون عنده. الثقة في النفس ويعرف كيفاش يعرف الدوري المغربي. راه ماشي غير نجي صدقات لك انت هذيك العام اللي فات، صافي قلتي صافي راه تولي غير غادي مع الماس. هاد الماس راه بجوادها السي، راه بتاريخها، راه ما كنتيش مدرب قوي وعندك تجربه راه ما تصلحش للماس كاع بصفة نهائيه. وهذا الرئيس هذا اللي ما غيجيبش مدرب اللي في المستوى خصو يمشي بحاله، اصلا مغضوب عليه من الجمهور كامل. وانت السي الرئيس اللي مغضوب عليك من الجمهور كامل مغضوب عليك، شنو باقي كدير؟ شنو باقي كدير؟ وراه قلنا لك هذا واحد ال live قديم، قلنا لك سير السي بحالك، دير الاستقالة ديالك ودير جمع عام وشوف رئيس وتعلم التسيير، ومن بعد 4 سنين ولا 5 سنين ولا 6 سنين ولا 10 سنين ولا عامين ولا هذاك تكون تعلمتي وتاقلمتي وترجعتي، ترجع بحلاوتك. ماشي دابا كلشي غاضب عليك وغادي انت زايد. فين زايد؟ فين زايد؟ ما عندك فين تزيد دابا. الا عندك شي حاجة قال تسالى العام، قدم الاستقالة ديالك، شوف شي واحد اللي كتكلف بالماس، خلي الناس تخدم. شوفوا شي ناس اللي كتحب الماس، اللي باغية الماس، اللي تخاف على الماس، اللي تقدم الاضافة للماس. حنا باغيين نقدموا شي واحد اللي يقدم الاضافة للماس. انا كيعجبوني بيضاوه، كنفتخر بيهم. غير كاين الرئيس كيقول لهم انا مشيت، تيجيو جوج الرؤساء، اربعه، خمسه، كيحطوا الملفات ديالهم. حنا مرحبا، حنا نساعدوا الفرقة ديالنا ونوقفوا مع الفرقة ديالنا ونحافظوا على الفرقة ديالنا. نتوما حنا ديالنا فاس والو، ولا شي واحد جاب حط الملف ديالو، جابو واحد يومين من هنا مشى بحالو. اذا المشكل عندنا في المنظومة كاملة في مدينة فاس. انا خصنا شي واحد، شي راجل كيخاف على هذه الفرقه. هاد الفرقة هذه خصها شي راجل كيخاف عليها. الحب ديالك انت وعائلتك راه ما يحيدوك حتى شي واحد، كتحبها وهذه اي ما عطاتكش هذه الفرقه، واش تبقى غادي في الغنان؟ تبقى غادي غير في الخاوي. انا ما تبقاش غادي غير في الخاوي اصاحبي، اصاحبي دير شي حل اللي يخلي الفرقة غادية مزيانه. صافي انت ما نجحتيش في التسيير ديالك، ما نجحتيش بزاف د الحوايج، كما كنقولوا هربات عليك الكره، هرب عليك التسيير. سير خلي ناس واحد اخرين. وكما قلنا كبر 4 سنين، 5 سنين، 10 سنين، وانت رجعتي تسير وجهك حمر. وهذا المدرب هذا راه ما خصوش يبات هنا في فاس كاع، وراه خصو تما من اكادير قبل الطيارة لتونس، لا ولا الطاقم. ما عمرش انا مدرب ما عندوش مساعد المدرب ديالو، ما عنده حتى شي حاجه. شحال تخربق؟ كيفاش مدرب كيبغي على راسو يدرب فرقه عريقة بلا مساعد، بلا هادي بلا هادي؟ شي التخربيق، شاد الروينه عندنا في هذه الفرقة حنايا، شاد الروينه، شاد المشكل اللي عندنا حنا في هذه الفرقة هذه. انا ما فهمت حتى شي حاجة من هذه الفرقة هذه. اللي ما قادش بالمسؤولية يمشي بحالو، واللي قاد بالمسؤولية يبقى في الماس. وهاد اللعابه كامل اللي كتشوف دابا، هاد اللعابه كامل اللي كتشوف هاد القيامة وهاد الفضيحه، هادو كلهم خصهم يمشيو بحالهم. ثمانية د اللعابه خصهم يمشيو بحالهم، ثمانية خصهم يمشيو بحالهم، يتفسخ العقد ديالهم، يمشيو بحالهم، حقاش ما قدموا حتى اضافه وما عندهم ما يسالوا. انا ما كيبان لي ما عندهم ما يسالوا في الماس، حقاش العام كامل هما كياكلوا ويشربوا وما قدموا حتى شي اضافه. صافي اللي عنده شي حاجة يمشي litige، يدفع litige ديالو، ياخذ فلوسه، الله يعاون اللي يعاون. اما هاد الفرقة هادي بعدوا منها. شوف درنا غير التشبيب، كون درتي لنا غير التشبيب هادي 3 سنين، درتي لنا التشبيب بولاد الفريق، كون حنا دابا عندنا فرقه مزيانه، كون عندنا ستة ولا سبعة ولاد الفريق ولا ثمانية كيموتوا على الفرقة بعدا، كما كان كيدير المرنيسي وبلا فخر مع الله وكان ايدو البناني. يا كاين هذا الرجال كيجيبك ثمانيه. شنو كان عندنا في 2002 و2001؟ ديك وصلنا لل finale واخا ما ديناش، ولا وصلنا كانوا كلهم ولاد المدينه. شنو عندنا؟ تيسا وكاماتشو، جوج اللي كانوا عندنا، هادو هما البرانيين. يلا 2006 و2007 جبنا بيضوضان. ديما كنطعموا غير بواحد بجوج، حتى الميزانية ديال الفريق كتبقى مستقره. ماشي حنا جايبين 10 ولا 20 حتى واحد ما فيه الفايده. هذه ماشي مصيبة كحله، هذا ماشي مشكل. شوف اللي ما قادش بالتسيير، اللي ما قادش بالمنظومه، يمشي بعاد من الماس، يمشي بعاد من الماس. انا ما فهمتش هذا الشيء هذا كيدير هذا الغنان والتخربيقات. انا ما نجحتش كمدرب، كرئيس، كلاعب، كاي واحد، كجمهور، كاي واحد. انا ما نجحتش في هذا الفريق ولا ما نجحتش في هذه المنظومه، راه غنهز نعتزل ونمشي بحالي، نخلي بلاصتي زوينة باش الناس ديما كيذكروك بالخير. ماشي حتى شي واحد ما قدم الاضافه، لا رئيس، لا لعابه، لا مدرب، لا طاقم. اش هاد التخربيق؟ اش هاد الويش هذا؟ انا ما فهمتش انا حتى حاجة خوت. هذا راه التخربيق هذا. انا ما كنفهم حتى شي حاجة بحال هادشي، انا ما كنفهمش، انا كنتعصب، كنمرض انا بحال هادشي. لا يعقل اصاحبي فرقه كالمغرب الفاسي صاحبي تبهدل بهاد التبهديله هادي. وداك الناس مساكن اللي جالسين ضاربين 700 كيلو ولا 800 كيلو مساكن كي غيرجعوا مساكن، ما بقاوش فيكم، ما شفتوش ديك الناس كيفاش غيرجعوا مساكن مدمرين. شكون غير بحثوا. غيرجعوا فرحانين، والله ما يحسوا بالطريق. انا تنقول للجمهور الله يوصلكم على خير. هذه كره منفوخه كنلعبوا عليها. كنتمنى ما يكونش شي مناوشات بين الجمهور، بين حتى شي واحد، كما اي واحد يرجع عند وليداته على خير وبخير وعند والديه، حقاش راه الوالدين اللي كيبقاو في المشاكل. كنتمنى اي واحد يبعد من المشكل، يرجع عند وليداتو، حقاش هاد الشمايت هادو اللي عندنا حنا كيلعبوا، ها هما دابا هما راه غيمشيو للوطيل وغينعسوا وغياخذوا les primes ديالهم وغيمشيو بحالهم ومرتاحين. ما كتجي فينا غير حنا الدراوش، ما كتجي فينا غير حنايا، راه كتجي فينا غير حنايا. الا يعقل صاحبي فرقه بحال هكا يتدمر والجمهور يتدمر وكلشي يتدمر. انا ما فهمتش هذا الشيء هذا. اخوان، كنتمنى الخير للجميع، كنتمنى للجمهور ديالنا يجي بسلام، كل واحد يرجع عند وليداته وعند والديه. كنتمنى الخير للجميع، كنتمنى شي رئيس يكون ولد فاس وكيحب الماص يقدم الترشيح ديالو، يقدم الملف ديالو ويزيد بهاد الفرقة القدام. او كان شي رئيس اللي قاد مرحبا، ما كانش شي واحد اللي يبقى هكا غير حنا راه غاديين غير في الهاويه. ما كاينش شي واحد اللي كيقدم الاضافة بيني وبينكم، من غير الجمهور اللي كيقاسي دابا حاليا. وهذا الناس ضاربه 400، 700 كيلو، 800 كيلو بزاف، وجايين هكا مدمرين، اقسم بالله لاعب وعار. انا كنتمنى الخير للجميع. اما اللاعبين اللي ما كيترينيوش، ها انتم شنو استفدتوا هذا الماتش هذا؟ انتم ما ترينيتوش 10 ايام، 15 يوم، انتم ما ترينيتوش، انتم في ال terrain غير كتلعبوا، غير كتهزوا رجليكم. شنو درتوا؟ محاولة ما درتوهاش، محاولة كي سيادكم ما درتوهاش، محاولة ما كايناش. اذا شنو استفدنا منكم؟ حتى شي حاجة. اذا كتاخذوا لنا غير الميزانية ديال الماس. اذا ما لعبتوا على بطوله، ما لعبتوا على كاس العرش، ما لعبتوا على حتى شي حاجة، اي كتاخذوا ديك الميزانية وصافي. حرام، حرام كتاخذوا ديك الميزانية. الله يعقل. اي ولاد الناس، كنتو كتحبوا هذا الفريق وكتموتوا على هذا الفريق، وراكم كتموتوا على هذا الفريق هذا. انتريني ندير l'entraînement ديالي وهذاك وما يعطينيش فلوسي الرئيس، غنمشي ندفع ال litige، غتاخذ فلوسك بالسيف عليها، غتاخذ فلوسك. كنتمنى الاخوان كلشي الله يوصلوا على خير وبخير. لا اله الا الله، ما بقى عندنا ما فين نهضروا. تنتمنى داك المدرب يمشي بحاله، لا هو داك المعد البدني ديالو. كنتمنى هذا المكتب اللي غيجي جديد، ولا هذا المكتب ولا هادشي، انا ما بقيت نعرف والو في هذا الماس. ما بقيت اللي غادي، ما بقيتش عارف اللي غادي يمشي واللي غيجلس واللي شكون اللي كيسير الماس، شكون اللي ما كيسيرش. هادشي بزاف لا يعقل، ما بقينا نعرفوا في المنظومة حتى شي حاجة. انا كنتمنى هذا المدرب هذا الله يسهل عليه. خصنا مدرب بداية العام كما بغى يكون الرئيس، خصنا بداية العام يكون مدرب في المستوى، مدرب اللي يعطي قيمة لهاد الفرقة هذه، مدرب اللي كيعرف الخبايا ديال هاد المدينة هادو، كيعرف الخبايا ديال البطولة. ما نجيبش انا مبتدئ يبقى يتريني بيا انايا. مدرب مع مدرب كيتريني بواحد عنده 600 مليون في العقد ديالو، واحد ب 400، واحد 500، واحد 700. اجيب مدرب قد اللعابه اللي كيحترموا اللعابه. تحية لطارق السكيتيوي، كما كانوا كيحترموا اللعابه وكان قاد بالفرقة، وكان رغم المشاكل وداك الشيء كيدخل وكيشجع الفريق وكيشجع الجمهور، تيقول له ما وتحية تتحس به ولد الفرقة كيموت على الفرقة. تحية لطارق السكيتيوي، كون بقى معنا كره دينا كاس العرش وما نطيحوش في هذه المهزلة اللي طحنا فيها دابا حاليا. كنتمنى الخير للجميع، تنتمنى الرجال اللي يوصلكم على خير وبخير. كنتمنى تكون شي مبادرة مشي رئيس راجل، كنتمنى شي مبادرة يكون شي رئيس وشي رجال الاعمال اللي يقدموا اضافه لهذا الفريق هذا. كنتمنى لكم الخير للجميع خوتي، تصبحوا على خير، الله يوصل الجميع على خير، وسمحوا لي راه مع لا اله الا الله وصافي.